de même cours de l'échantillonnage et estimation, le même premier chapitre, la théorie de l'échantillonnage, شفنا في البداية les méthodes de sondage. شفنا la première catégorie, les méthodes par choix raisonné. La deuxième catégorie, les méthodes de sondage probabiliste. وقلنا أن هذه هي la méthode la plus importante في le chapitre اللي هي la méthode des sondages aléatoires. هنا تنجاوبوا على la question quel effectif choisir pour une précision donnée. On cherche de trouver le n اللي هو le nombre des unités statistiques de l'échantillon. قبل كنا كي خصنا نعرفوا شكون هو هذاك لو او يعني لو رون ديالو لو دوغري ديالو في لا بوبولاسيون. مثلا تنهزو او 601 او 421 او. دابا حنايا ما كنهتموش بشكون بالضبط سي الياتوار ولكن خاصنا نعرفوا لو ان. قبل كانوا كيعطيونا ان ولكن حنا كنبداو نختاروا حتى كنكملوا هذاك لو ان اللي عطاونا. دابا لا اون دوا لو شيرشي. Pour le trouver, كنخدموا بهاد l'inégalité de تشيبيشيف. هاد l'inégalité جايه من هاد نقدروا نقولوا هاد لو شيما. نعتبروا ان هذه هي لا بوبولاسيون وان لو اكس اي ديالنا كاين هنايا في لا بوبولاسيون. الا بغينا نحصروه في ليشونتيون خاصو يجيني هنا وسط هاد لا بريسيزيون. دونك il doit pas dépasser هاد لي مارج. الا خرج من هنا غيولي في لو ريسك. هنا عندي اكس مين عندي اكس ماكس. هنا هاد لي مارج هما لا موين ام موان تي سيغما اكس اي ام بلس تي سيغما اكس اي. دونك هاد لينيغاليتي دو تشيبيشيف نقدروا نكتبوها بهاد الشكل اولا نفهموها بهاد الشكل. لا بروبابيليتي باش لو اكس اي ديالنا يطيح ليا في هاد الانترفال يكون محصور ما بين ليسبيرونس دو اكس اي اللي غنحسبوها من بعد وغنلقاوها كتساوي ام بالنسبه لو كا ديال لا موين و اكس اي اللي محصوره ما بين ليسبيرونس دو اكس اي ناقص تي سيغما و ليسبيرونس دو اكس اي بلس تي سيغما. هاد سيغما هادي هي لا ديسبيرسيون اللي غنلقاوها في لي زيكزارسيس كوم دوني وهادي هي لا بريسيزيون. يعني هاد لا بروبابيليتي هادي خاصها تكون كبر من لا بريسيزيون. خاصها تكون هنا. هنا غنخدمو بدو كا. لو كا دو لا موين قبل سو كون دوا شيرشي هو هاد لو تي لان لا بريسيزيون تتكون معطيه وعلى حساب لو كا واش لا موين ولا لا فريكونس خاصنا نخرجو ان من هنا. دونك حنا غنكملو في لا موين ولا فريكونس وغادي تبان لينا هادي مزيان. لو كا دو لا موين خاصنا نحسبو ليسبيرونس ولا فاريانس. قبل غادي نشوفو ليسبيرونس يعني اون جينيرال ولا فاريانس اون جينيرال في هاد لابليكاسيون. On souhaite comparer deux jeux de hasard en étudiant les variables aléatoires x et y qui associent à chaque jeu le gain correspondant en euros. Les lois de probabilité de x et y sont les suivantes. Faites les tableaux هذا. عندنا x et y هادو les valeurs ديالها و p de i ou la proportion prend ces valeurs. De même pour y, i ou la proportion ديالها. Donc on doit calculer l'espérance ديال les deux variables ou l'écart type ديالهم. L'écart type اللي تيساوي la racine de v, la racine de la variance. Alors pour ce faire قبل غادي نحطو بعدا العلاقة la relation ديال l'espérance. L'espérance de x هي la proportion fois x, la somme des proportions fois x. P1 x1 plus P2 x2 حتى ل Pn xn. Donc la somme de Pi xi. هاد P قلنا هي la proportion هي Ni على grand N اللي هي 1 sur N la somme ديال xi Ni وهادي هي la moyenne. هاد la relation هادي هي la moyenne. Par exemple تيكون معطينا واحد ليكزارسيس تيقولوا لينا عندنا مثلا 40 واحد سولون لاج غنفرقوهم سولون لاج. كاين اللي عنده 10 سنين كاين اللي عنده 14 18 20 عندنا 4 عندهم 10 سنين 10 14 عام 20 عندهم 18 عام 6 عندهم 20 عام. pour calculer l'âge moyen غنديرو xi fois ni xi fois ni plus
x1 fois n1 plus x1 fois x2 fois n2 plus x3 fois n3 plus حتى كنكملوهم. دونك 4 في 10 plus 10 في 14 plus 20 fois 18 plus 6 fois 20. Le total sur 14 sur 40 plutôt. Le total اللي هو 40. دونك هذه la moyenne. Donc هنايا لقينا بلي l'espérance de x bar est égale à la moyenne. L'espérance de x est égale à m. هنايا تنحسبوا لأن en moyenne اشنو هو le gain qu'on espère avoir. هذا هو le sens ديال l'espérance qu'on doit apprendre. Donc هنايا تنحسبوا تنعوضوا 1 على 4 في ناقص 2 زائد 1 على 3 في 1 زائد 1 على 4 في 2 زائد 1 على 12 في 5 زائد 1 على 12 في 10. De même pour y. Donc حتى كنحسبوا l'espérance لقيناها تتساوي 1.58. De même pour y, c'est la même valeur. Donc هنا l'espération ou l'espérance de gain, le gain qu'on espère avoir. D'abord غنحسبوا la variance. تتحسب هاد العلاقة P1 x1 moins l'espérance de x le tout au carré plus حتى Pn xn moins l'espérance de x le tout au carré. يعني la somme de pi xi moins l'espérance de x le tout au carré. هنايا كنعوضوا كل حاجه بلا فالور ديالها و كنلقاو بلي لا فاريونس دو x هي 10.24. تنديروا لا راسين باش نلقاو سيغما اولا ليكار تيب لقيناه تساوي 3.2. دو ميم بور y تنعوضوا من بعد كنديروا لا راسين كنلقاو ليكار تيب و غادي نعطيو لو كومونتير. هنا ليكار تيب صغير وهنا ليكار تيب كبير. وقلنا لو gain qu'on espère اللي هو la moyenne qu'on va avoir comme gain. يعني هذاك لو جو غنربحو منه هذيك لا سوم اللي حسبنا قبيله. هنا كاينه لا probabilité باش نطلعوا على هذيك لا سوم بهاد لا فالور ولا ننزلوا عليها بهاد لا فالور. يا اما on va gagner 3,2 de plus ولا on va la perdre. وهنا دو ميم يا اما on va gagner de plus ولا on va perdre. وكل ما كانت هاد لا ديسبيرسيون كبيره كل ما كان البعد على لا موين كبيره c'est qu'on a le risque qui devient de plus en plus important où on peut gagner beaucoup comme on peut perdre beaucoup. Donc هنا كاين لو ريسك بلس حيت عندنا ليكار تيب كبير لا ديسبيرسيون كبيره. نرجعوا لو كا ديالنا. هنا بالنسبه للاسبيرونس دو اكس بار تنجي الاكس بار تنعوضها لان تنهضر على لا موين في ليشانتيون. لا موين في ليشانتيون دونك اكس بار تنعوضها بلا فالور ديالها اللي هي لا سوم دي اكس اي على ان. عندي واحد لا كاركتيرستيك في لاسبيرونس سي كو l'espérance de 1 sur n fois x par exemple est égale à 1 sur n l'espérance de x. Donc la constante كتخرج. Donc هنايا هاد n خرجناها وبقات لي l'espérance des x. عندي خاصية وحدة أخرى اللي هي l'espérance de la somme des x تتساوي la somme des espérances de x. L'espérance de la somme des x تتساوي la somme des espérances de x. هذا كنقدروا نفرقوا ليسبيرونس. دونك ان لا ان اللي خرجنا تنفرقوا ليسبيرونس و يعني حنايا فاش حسبنا لقينا انها تتساوي ام. ليسبيرونس دو اكس تتساوي ام. دونك كل اسبيرونس غنعوضوها ب ام بلا فالور ديالها. هنا عندي 1 sur n fois la somme des m. هاد ام شحال معاوده ليا من مره يعني ليشانتيون تتكون ليا من ان انديفيدو. يعني هاد ليسبيرونس تعاودت ليا ان مره حتى هنا تعاودت ليا ام ان مره. دونك غنضرب ام في ان باش ما يبقاش عندي هاد باش نجمع داكشي اللي عندي اونتر بارونتيز. دونك هنايا 1 على ان فوا n fois m كنختزل ب n كتبقى ليا m. دونك l'espérance de x bar est égale à m. وهضرنا قبل ان x bar c'est l'échantillon, la moyenne de l'échantillon وهنايا la moyenne de la population. D'abord la variance
بالنسبة لا فاريانس تنحسبوها بهاد العلاقة هادي. يعني كنعوضو x بار بلا فالور ديالها اللي هي لا somme des xi على n. هنايا عندي caractéristique في la variance de 1 sur n x est égal 1 sur n carré, ضروري الكاري هنايا v de x. و de même حتى هو يعني فاش تيخرج ليا 1 على n carré v de la somme des x تتساوي 1 على n carré la somme des v de x. دونك هنايا فاش حسبنا لا فاريانس لقينا انها هي ليكار تيب او كاري. دونك تنعوض بليكار تيب او كاري معاود ليا n مره. دونك تنضرب في n 1 على n كاري فوا n ليكار تيب او كاري. تنختزل ب n كيبقى ليا ليكار تيب au carré على n. Donc هنايا la variance de x bar est égale à l'écart type au carré على n ou l'écart type de x bar كاين الفرق ما بين هاد l'écart type و l'écart type de x bar اللي كيساوي la racine carrée. يعني هنايا حيدت الكاري وطلعت n racine la racine carrée ديال la variance. هنا في la variance تنردو البال لان عندنا دو كا soit le cas d'indépendance اللي تنخدمو بهاد الطريقه، ولكن الا كان عندي ليكزارسيس ان كا اكزوستيف ان اشانتيون اكزوستيف ولا ان كا ديبوندون تنضرب في لو كويفيسيون ديكزوستيفيتي. تنضرب في كامله في لو كويفيسيون ديكزوستيفيتي اللي هو grand n moins petit n sur n moins 1. دونك هنايا ليكار تيب شحال غيولي يساوي ليا ليكار تيب دو اكس بار غيولي يساوي ليا ليكار تيب sur racine de n fois racine n moins n sur grand n moins 1. كنرفع كلشي au carré. دونك هنايا l'inégalité de Chebyshev تتولي على هذا الشكل. يعني هنايا عوضت l'espérance بلا فالور ديالها m وعوضت لا ديسبيرسيون بهاد لا فالور هادي. وهنا فين خرج ليا هاد لو ان كون دوا شيرشي. من هاد لينيغاليتي كامله خاصنا نلقاو تي هادي لا بريسيزيون كتكون معطيه لينا في ليكزارسيس. تنقلبوا على تي تنعوضوا تي هنا بلا فالور ديالو هادي تتكون معطيه في ليكزارسيس تنعوضوها وتنجبدوا ان. هنا صافي كنلقاو لي شونتيون تتسالي الخدمه ديالنا بالنسبه لو كا ديال لا موين. بالنسبه لو كا ديال لا فريكونس عندنا ليسبيرونس دو لا فريكونس. هنا لا فريكونس كنعوضوها بلا فالور ديالها اولا بالعلاقه ديالها اكس ان سور ان. هنايا كيف ما قلنا انا ليسبيرونس كنخرج هاد لا كونستانت هنايا. دونك تتبقى ليا غير اكس ان هنا 1 على ان فوا ان بي. لان قبل راه فاش شفنا في ليكزارسيس ان هادي ان ليسبيرونس هذه هي العلاقه ديالها. غير قبل كنا كنديروا لا سوم لان لونسومبل لي انديفيدو. دابا هضرنا غير على انديفيدو واحد سميناه يعني ان بهاد لانديس ان. كون درنا هنا واحد او لا جوج حتى هنايا غادي نمشي لانديس نبدل وندير واحد ولا جوج. دونك هنا هادشي غادي يبان في لي زابليكاسيون مزيان. دونك ليسبيرونس دو اف est égal à p. f هي لا فريكونس في ليشانتيون P la fréquence ou la proportion de la population. La variance V de f est égale à V de xn sur n est égale قلنا ان n الى خرجت هنا غترفع au carré donc 1 على n carré. هنايا V de x n est égal à x plutôt à n p q avec q كتساوي 1 moins p. Donc, la variance de f de n est égale à pq sur n. L'écart type, plutôt qu'indirer la racine pq sur n. L'inégalité devient بحال هكا. Donc, هنا تنعوضوا هذاك l'écart type بلا valeur ديالو. L'espérance هنايا عوضناها ب p وهذا راه تيكون comme donné في l'exercice. تنحسبوا t au carré تنعوضوها هنا. P تتكون معطيه تنحسبوا Q اللي هي 1 moins P وتنجبدوا n. وهنا كتسالي الخدمه ديالنا في لو كا ديال لا فريكونس.